تحب العفو فاعف عنا يا كريم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش I lost all my kids, all my husband, my kids. I don't know where In they the are. back, look in the back. Back there. Right there. And is it apple? One है. لا تؤاخذنا नहीं है. ولا تحمل علينا إصرا I think we should go. आप भी घूमना हो आप भी Andreas. रहना. Andreas, we should go right ولا now. تحملنا ما لا طاقة لنا به. Yamani. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا منادي للإيمان والآمنوا بربكم فآمنوا. ربنا اغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا